السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة ديالكم، قناة محمد الشاهدي او ميد فلوغ. اليوم ان شاء الله غنمشيو لواحد البلاصه، او بالاحرى احنا في واحد البلاصة اللي مزيونه. هاد البلاصة هادي صراحة الله عبارة عن غابه او عبارة عن منتزه، صراحة الله اللي مزيونه بزاف، والطبيعة فيها بزاف ديال الحوايج، فيها اماكن فين ديروا الرياضه، فيها اماكن ديال الجري، فيها اماكن اللي صراحة الله ما يمكنش تخيلوها. فيها واحد البلاصة اللي كتطلع على البحر او كتطلع على اسبانيا، وبصراحة الله اللي بلاصة اللي ما يمكنش زوينه. وواحد المكان اخوتي اللي بصراحة الله مزيون، بلاصة كتواجد بطنجه. صراحة الله اخوتي بلاصة اللي كتحس براسك مرتاح، بزاف ديال الحوايج فيها، بخصوص فيها الهواء نقي، فيها الطبيعه، فيها واحد الاشجار اللي مختلفه. وهاد البلاصة هذه كتسمى بالرميلات.